مبروك مدام، هيدا ال iPhone ما رح تندمي لانك اشتريتيه، رغم انك دفعتي $1000، بس رح يريحك كثير. انا اصلا كثير بحب التكنولوجيا. مبين عليك. يعني خاصة ال iPhone صرت سامع عنه كثير اشياء يعني. ومنشان هيك انا عم دلك دغري straight to the point. وهيدا جديد. ما بتندمي. اجدد واحد. اهلا وسهلا فيكي. الف مبروك. ميرسي كثير، ميرسي كثير. اهلا اهلا استاذ حلاوة. اهلا. شو هيدا؟ iPhone 4. نزل؟ نزل نزل. والله لحقتك على القد. وحياتك لحقتني على القد. كيف المبيع هونيك؟ تمام؟ اوه كله عم بيروح. يلا. شو يعني، شو يعني iPhone 4 يعني؟ هذا شو معك مدام؟ شو مع ال iPhone اشتريت ال iPhone اجدد واحد. هذا ال four، هذا اجدد. هذا ال four اجدد منه. اجدد من هيدا؟ ايه ايه ايه. عن جد؟ سعر سعر على ذوقك. قد ايه قد ايه؟ 1000. يلا بقى. okay مبروك. قد ايه حقه؟ هيدا 1000. عن جد؟ والاجدد؟ هيدا الاجدد. ايه ايه عاد هيدا 1000، بدلهم. نعم. بدي بدلهم. شو هيك هي بدك تبدليهم؟ هيدا هلا اشتريته ب1000 وهيدا حقه 1000، بدلهم. نزل جديد صار هيدا ب500 مدام. شو ليش عم تضحكي مبين؟ عم بحكيكي جد انا. بتحكي جد؟ ايه هيدا هلا صار 500، بدك تاخدي هيدا؟ مبروك عليكي بتاخديه، بس تدفعي 500 فوقه. هيدا هلا بعدني دافع حقه، هلا بعدني دافع حقه $1000. هيدا صار مستعمل مدام. من دقيقتين صار مستعمل، ما فتحتها للعلبة. خلص ما لقطتيه بايدك واخذتيه وعملتي له هيك، خلص مستعمل، شو بنبلص فيه انا طيب؟ ما معقول. يعني شو هلا؟ بدك تدفعي $500 بتاخدي هيدا والف مبروك عليك، هيدا كثير مهم. مش معقول انتو كمان يعني عن جد؟ يعني بدك تلاحقوا التطورات، ماشي الحال. بده يدفع مصاري الواحد، ميرسي لإلك. هيدا بس اجدد واحد يعني. okay okay. اهلا وسهلا. ايه استاذ حلاوة شو؟ iPhone 4S. هيدا ال 4S؟ ايه. يا الله انت قلت لي انه انا فهمت. انا سريع، انا معك ماشي على شو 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 4S؟ ايه لحظة، لا هذا شو سعر سعر كمان؟ كمان نفس الشيء. طيب okay، هذا ال iPhone 4S، هيدا اجدد من هيدا. هلا نزل اجدد إيه؟ من هيدا. شو عم بيلاقي متى لحقوا؟ بتعرفي نحن عصر التكنولوجيا وعصر التطور، كل ربع ساعة بينزل شيء. يعني هلا هيدا اجدد من هيدا؟ هيدا اجدد ايه. iPhone 4S؟ 4S اجدد من هيدا. اجدد منه. بدي الجديد. ايه كيف بدك اياه يعني الجديد؟ بدي بدل. بدك تبدلي؟ عم هلا هو بعده قايل لك 1000. لحظة 1000 ايه، بس هيدا صار حقه 150. 150 شو؟ هيدا اللي معك صار 150. 150 دولار؟ ايه دولار طبعا. اشتريته ب1000 هلا من دقيقتين صح؟ واذا اشتريتيه ب1000 ما نزل جديد مدام، نزل جديد هلا من دقيقتين. ما فيني انا امبلص فيه، بتدفعي فرق لهيدا 850 وبتاخديه. يا الله ما فيك تعمل في هيك، ما فيي انا. شو حيلا الواحد بدك اياه؟ خذ كل اللي معي هدي. هاتي كل اللي معك، انت عارفه تعطينا كل اللي معك. اهلا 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 استاذ حلاوة. هيدا هيدا اجدد، هيدا الاجدد منه. ايه عم بمزح معك ما تصدق انا.